عز الحر بتفكر تسافر يومين أو حتى أسبوع، لكن أول سؤال يخطر في بالك: أعمل إيه في الزرع؟ مين هيسقيه؟ هيستحمل الشمس؟ لو مرت عليك نفس الحيرة، الفيديو ده ليك. هقولك كل حاجة لازم تعملها علشان تحافظ على نباتاتك وانت مسافر، خصوصاً في الحر. حتى لو نباتاتك بتحب الشمس، لما تسافر لازم تقلل تعرضه ليها، لأن التربة هتنشف أسرع والنبات مش هيلحق يعوض المية. خد النباتات من البلكونة أو الشباك وحطها في مكان فيه ضوء ساطع غير مباشر. قبل ما تسافر اسقي النباتات كويس جدا، لكن أهم من كمية المية هو طريقة توزيعها. اعملي سقي عميق، يعني المية توصل للجذور فعلا، مش بس سطح التربة. خد كل النباتات حتى اللي في أماكن مختلفة واجمعهم في مكان واحد. ليه؟ لأن ده بيزود الرطوبة حواليهم ويقلل فقد المية. هنا بقى السحر، نظام الري الذاتي هينقذك. احضر زجاجة بلاستيك، اعمل فتحة صغيرة جدا في الغطا بإبرة سخنة أو دبوس، املى الزجاجة بالمية واقلبها واغرسها في التربة بزاوية بحيث المية تنزل ببطء وتغذي الجذور لفترة طويلة. لو عندك نباتات كتيرة، وزع أكتر من زجاجة لكل نبات أو لكل قصيص كبير. ممكن كمان تعمل طريقة الخيوط القطنية، اربط طرف الخيط في إناء مية والطرف الآخر اغرسه في التربة، والمية هتمشي بالتدريج للنبات. في النباتات الكبيرة أو الأشجار الصغيرة في قصيص، ممكن تعمل خزان مية بسيط من جردل أو برميل صغير وتوصل منه خراطيم رفيعة لكل نبات. في نباتات بتكون عطشانة طول الوقت وبتحب التربة الرطبة بشكل مستمر، ودي هتستفاد جدا لو حطينا لها نظام ري ذاتي. زي مثلا النعناع بيحب الرطوبة العالية وبيدبل بسرعة لو التربة نشفت. الريحان، الري المنتظم بيخلي أوراقه طرية وعطره قوي. الفراولة بتحب المية لكن مش الغرق، والري الذاتي بيظبط لها التوازن. وكمان الفلفل بيحتاج ماء منتظم عشان يدي ثمار ناعمة وكبيرة. الري الذاتي يقلل فترات الجفاف اللي بتأثر على الإنتاج. الطماطم جذورها تحب الرطوبة المستمرة لكن من غير تغريق، والري الذاتي يحافظ على توازن المية، يقلل من مشكلة تشقق الثمار أو تعفن الطرف الزهري. النظام ده مش بس بيحافظ على المية، ده كمان بيحافظ على وقتك ومجهودك، فتقدر تسافر أو تنشغل وإنت مطمن إن نباتاتك مرتاحة. لو مضطر تسيب الزرع في مكان فيه شمس مباشرة، خصوصاً في البلكونة أو فوق السطح، استخدم أي وسيلة تظليل تخفف أشعة الشمس من غير ما تمنع التهوية. ممكن تستخدم شبك تظليل اللي بنغطي بيه الزرع في المزارع، قماشة تل فاتحة، ستارة خفيفة مخرمة. المهم تكون بتعدي الضوء وتمنع الحرارة المباشرة. غطاء التربة البسيط ممكن يقلل تبخر المية بشكل كبير جدا. جرب تحط طبقة خفيفة من قش ناشف، نشارة خشب، أو حتى قطع فلين صغيرة. ده بيحافظ على الرطوبة جوه التربة لأطول وقت ممكن، خصوصاً في الصيف. حاول تخلي المكان أبرد نسبياً. اقفل الشيش أو الستارة، بس سيب تهوية بسيطة للهواء. ممكن كمان تحط طبق فيه مية حوالين النباتات لزيادة الرطوبة. ما تستخدمش أكياس بلاستيك تغطي بيها النباتات، ولا تروي زيادة عن اللزوم عشان ما يحصلش تعفن جذور، ولا تسيبهم في بلكونة حرها قاتل.
قبل ما تسافر بص على نباتاتك كويس. شيل أي ورق أو فروع دبلانة عشان دي بتسحب أكل ومية على الفاضي، وده بيأثر على باقي النبات. يعني خليك أذكى منه. لو أنت من النوع اللي دايماً على سفر، وفر على نفسك القلق. ازرع نباتات تستحمل العطش والجفاف زي الصبار، الألوفيرا والعصريات. دول مش هيتأثروا بسهولة حتى لو غبت عنهم شوية. لو هتغيب أكتر من أسبوعين، اتكلم مع جار أو صديق تثق فيه. اديله إرشادات بسيطة وما تسقيش قبلها بزيادة عشان تعوض. الاهتمام المنتظم حتى لو بسيط بيكفي. جربت قبل كده أسيب زرعي وسافرت، ورجعت لقيت بعضه مات وبعضه نجح. بس المرة اللي بعدها طبقت كل الخطوات دي ورجعت لقيته أحسن مما توقعت. زرعتك جزء من بيتك، حافظ عليها حتى وانت بعيد عنها. اكتب لي في التعليقات ايه طريقتك وانت مسافر، ولو الفيديو عجبك لايك واشتراك يفرقوا معايا جدا.